السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكم أحبابي متابعي قناة مصدق رسم في حلقة جديدة ودرس جديد، دائما مع تعلم رسم المناظر الطبيعية بالفرشاة خطوة بخطوة. منظر جبلي. في البداية رسم الجبل، لاحظوا المستوى اللي رسمت فيه الجبل، كندير تحته مباشرة خط أفقي ونبدأ بتلوين السماء. هذا اللون القرمزي. اللون القرمزي تكلمت عليه شحال من مرة في القناة ديالي، وقلت بأنه خليط ما بين اللون الأحمر واللون البنفسجي. الآن كتشوفوا لون قرمزي مميز، لأنني جبت الأكريليك جاهزة باش ندير هذا اللون. نتوما فقط غادي نديروا تركيبة ديال اللون الأبيض والبنفسجي والأحمر، وتحاولوا ما امكن تلعبوا بالطبقه حتى تجيبوا هذا اللون. المهم كندرج اللون الان بتخفيفه باللون الابيض على الجهه اليسرى، وكنضيف ليه اللون الاحمر كيف ما كتشوفوا. نحاول نلعب بالطبقه ديال اللون القرمزي، ولاحظوا الجهه اللي كنلون فيها الان واللي خدام فيها بهذه الطريقه. نحاول دائما نخفف ونضيف اللون الابيض والاصفر والاحمر احيانا، ثم الازرق والبنفسجي، ونخففوا بالابيض على الجهه اليسرى. غنحاول ندير واحد الطبقه ديال الالوان وندمجها، ونحاول نلعب بالالوان ونداخل ما بين الالوان باش نصنع خلفيه ديال سحب في السماء. الان غنضيف على القرمزي البنفسجي، ولاحظوا كيفاش غيرت اللون، تقريبا راه نفس الطبقه ولكن مغايره شيئا ما الى البنفسجي. نخففوا بالابيض. حاولوا ما امكن هذه المراحل ديال تهيئه فراش السماء تركزوا معايا فيها، لان فيها بعض التفاصيل اللي غتجيكم صعيبه، ولكن غير تبعوا معايا ان شاء الله غادي تبان لكم الاسرار وتبان لكم التقنيات. وانا هذه العمليه ديال الادماج دائما كنديرها بسرعه، لان الاكريليك سريعه النشف كتنشف بسرعه. لذلك هذه العمليه ديال الادماج كنحاول نسرع فيها الوتيره باش نحظى بادماج قوي. والادماج راه كيعطيني واحد الروفلي في الالوان دقيق ورائع وجميل. لاحظوا الان كيفاش كنغير الالوان ونلعب بالالوان ما بين بنفسجي واحمر وازرق وابيض وهكذا. لاحظوا كيفاش كندمج ونداخل الالوان باش ندير تركيبه ديال الالوان مترابطه متماسكه، ما معزولش اللون على اللون. الفوق خليت ديك المساحه بيضاء غندير فيها لون بنفسجي وقرمزي وابيض، وضفت حتى اللون الاصفر خفيف، الاصفر والابيض، باش ندير طبقه خفيفه. ثم ندير الطلاء غنتم غادي بنفس الدرجه ديال اللون، ونبدا ندرج اللون نحو الازرق والبنفسجي. ثم غتشوفوا دابا العمليه اللي غنبدا ندير بفرشاة الأنجولو الكبيرة. الآن غندير البنفسجي والأزرق، ثم غنضيف مرة أخرى البنفسجي والأزرق، نقوي اللون حتى نملأ الفراغ اللي بقى ليا، يبان لي تدرج في السماء لخلفية وراء هاد السحب اللي غندير. كيف ما قلت لكم حاولوا تركزوا معايا في لون السماء، لأن هاد العملية ديال طلاء ديال السماء قوية شيئا ما وفيها تفاصيل. الآن بنفس اللون، يعني بنفسجي وقرمزي وأبيض، غنضيف اللون الأصفر والأبيض والأحمر، ونبدأ نغطي السحب اللي درت في الخلفية بضربات خفيفة. لاحظوا كيفاش كندير الفرشاة وكيفاش كنعطي للخلفية ألوان غتضبب لي الخلفية باش تبقى تبان الخلفية كأنها مدموجة في الألوان اللي غتجي من بعد. لاحظوا العملية ديال التوزيع ديال هاد السحب اللي غتكون سحب ضبابية في السماء وغتغطي لي السماء. العملية راه فيها شيئا من الوقت وغتاخد لي وقت، ولكن ركزوا معايا فقط، راه كل شيء ساهل بمجرد ما نركزوا ونحاولوا نطبقوا كل هاد العمليات اللي شفتوا، نحاولوا نطبقوها في المرسم ديالنا ونعاودوا نكرروا العمليه، غتلقاو كل شيء سهل باذن الله. لاحظوا الضربات اللي كندير الان بنفس اللون، مره كنخففوا بالابيض
ونوزع في المساحات اللي درت في الاول. المساحه الفوقانيه اللي درت في الاخير غنخليها كيف ما هي، لان غتكون حتى هي خلفيه. والطريقه ديال التوزيع هذا اللون دائما كنغيرها. الان خففت اللون كيف ما كتشوفوا، نحاول نخفف فوق الدرجه، يعني درجه خفيفه باضافه اللون الابيض. وغادي نبدا ندرج في الطبقه حتى غادي نحظى بواحد السحب تدريجيا بمجرد ما نكرر العمليه. وحاولوا تلاحظوا معايا فقط، شوفوا التوزيع ديال اللون، شوفوا كيفاش كندمج بالاصبع ديالي، وطريقه تنويع ديال الضربات بفرشاه الانجولو، وطريقه التوزيع يعني المساحات اللي كنوزع فيها، وفين كناخذ المساحات بالنسبه للون القرمزي واللون الازرق والبنفسجي. دائما كنحاول نكرر العمليه. الان ضفت طبقه اخرى بالابيض والاصفر خفيف مع قرمزي خفيف. المهم الابيض هو اللي طاغي كيف ما كتشوفوا. نبدا الان ندير فيه اضاءه للسحب على الجهه اليسرى. غنغني المساحه ديال الجهه اليسرى بضربات ديال السحب الان. ولاحظوا كيفاش غادي نبدا نكون بالموتيف. وغيرت فرشاه الانجولو الى فرشاه اخرى. لاحظوا الفرشاه كيفاش دايره. نبدا نوزع في السحب ديالي بالاضاءه ديال السحب. نمشي دائما للزوايا اللي فيهم اللون مكتل وعاطي القوه باش نعطي انا الاضاءه ويبان لي اللون ديال الخلفيه بدا كيدخل في الاضاءه اللي كندير. دائما كيف ما قلت ركزوا معايا في الضربات، وحاولوا تركزوا في كل خطوه كنخطوها في هذا الفيديو، لان هذه العمليه مهمه جدا. وانا كنخاطب احبابي اللي باقيين كيلقاو صعوبه في السحب. هذه الطريقه اللي جت طريقه صعبه بطبيعه الحال، ولكنها تحدي لكم باش تعرفوا العمليه ديال توزيع السحب بكل بساطه وبكل سهوله. نحاول دائما ندير فراش وندير فوقه الوان متدرجه بنفس الطبقه. لاحظوا كيفاش كندخل في الالوان وكيفاش كنوزع في نفس الطبقه ديال اللون. ندخل بها في الالوان كلها الان، الا انني غنخلي الخلفيه اللي درت كيف ما قلت. نبدا نوزع في السحب. ولا كنتو كتشاهدوني احبابي والاحبابي اللي التحقوا بيا الان، ما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك والبارطاج دائما بين احبابكم واصدقائكم، وتفعيل زر الجرس. ولاحظوا العمليه اللي غنبدا الان نباشر في التوزيع ديال اللون. خففت شيئا ما نفس الطبقه ديال اللون باضافه الابيض. الان غنتجه للخلفيه اللي دويت عليها من قبل باش نوزع فيها نفس الطبقه. لاحظوا طبقه خفيفه نحاول نكرر فيها اللون باش تبقى الجهه اليسرى مضيئه والجهه اليمنى فيها التدرج اللوني في الازرق والبنفسجي والقرمزي. الان طبقه اخرى ديال اللون الابيض والاصفر. ولاحظوا كيفاش غادي نبدا ناخذ رؤوس السحاب باش نعطي اضاءه في خطوط لولبيه دائريه. نعطي الجهه اليسرى كلها اضاءه. الان اللون تغير كيف ما شفتوا. ندمج بالاصبع ديالي ونداخل ما بين الالوان. لاحظوا الضربات والطريقه ديال توزيع الاضاءه على الجهه اليسرى. واللون اللي كتشوفوا قرمزي وبنفسجي هذاك الجبل غيكون في الخلفيه. من بعد غتشوفوا كيفاش غنتعامل معاه باش نغيره ويولي يبان داخل في السحاب. ولا لاحظتوا بعد ما نشفوا الالوان لاحظتوا التدرج اللوني كيفاش داير، والطبقه اللي درت الاولى مع الطبقه اللي كنوزع الان كيفاش غيكون التدرج وكيفاش بدا السحاب يخرج. ولاحظوا معايا الخلفيه اللي بنيت في الاول كيفاش كتبان الان، وكيفاش عطاتني الروفلي ديال الانعكاس مع السحب. وكذلك الخلفيه اللي درت الفوق مع هذا اللون اللي كنوزع الان. نحاول دائما نمشي على نفس النسق في الموتيف ديال السحب. كنوزع سحب خفيفه هنا وهناك، نحاول نضيء بها السحب اللي في الخلفيه ونبينها. الجهه اليسرى دائما كنعطيها الاضاءه بشكل قوي، وندخل اللون كذلك داخل السحب حتى تبدا تكون عندي سحب بشكل رائع.
لاحظوا العملية وطريقة توزيع السحب. الآن غادي نحاول نمشي للجبل اللي في الخلفية، نأكد فيه اللون بتكرار اللون فرشاة الأنجولو، ثم نخفف نفس الطبقة ديال اللون نديرها فوقه باش نبدا الآن نبين في جبال في الخلفية، غيكونوا في الخلفية مترابطين، سلسلة ديال الجبال مترابطة في خلفية هاد السحب. نضيف لها اللون أزرق وبنفسجي كلها باش ضروري نبين انعكاس الألوان اللي في الخلفية دائما. وكذلك هاد اللون غنوزعه داخل السحب ونكرر العملية نفسها باش نحظى باللون الأزرق والبنفسجي. لاحظوا ندخلوا كذلك في السحب وفي الخلفية ونخففوا باللون الأبيض باش يبان متدرج ويعطيني روفلي، يعطيني انعكاس ضوئي كيف ما كتشوفوا الآن. ضروري هاد العملية نبقى نداخل ما بين الألوان حتى نحظى بتركيبة ديال سحب رائعة متنوعة فيها القوة وفيها الألوان رائعة. لاحظوا العملية. الآن غندير خطوط بيضاء في قمة الجبال باش نبين تحديدات الجبال وتبان لي انعكاسات الضوئية في الخطوط ديال الجبال. وبمجرد ما غادي نبدا ندير في الخطوط والعروق غادي تبداو تشوفوا الجبال في الخلفية كيفاش كيبانوا. ولكن بمجرد ما نبدا الرسم في الجبل الكبير اللي في الصورة غادي يبان هذا الموضوع اللي كتشوفوا الآن، وغتبان تحديدات ديال الجبال اللي في الخلفية. نأكد اللون الأبيض ما بين الجبل والسحب باش نعطي إضاءة أكثر. ولاحظوا هذا اللون الأبيض بوحده بلا إدماج، حتى هو غنعطيه توزيع باش يغني لي الإضاءة 100% وتبان تعددات اللونية في الإضاءة وفي الخلفية كذلك. لاحظوا كيفاش كيبان اللون الأبيض الآن وكيفاش حدد لي السحب وعطى دقة وعزل السحب اللي كاينة في السماء. ثم نعاود نضيف اللون الأبيض على الجهة اليسرى وندخله في الجبال يعطيني ضباب ويعطيني بعض السحب اللي غتبين لي جبال في الخلفية. كذلك في خط الأفق مباشرة، خط الأفق هنا عندنا في هذه الصورة راه هو الجبل، قمة الجبل هذاك هو خط الأفق بالضبط في اللوحة ديالنا. ثم ندير لون بنفسجي وقرمزي وأبيض نوزع به السحب لتحت. الآن غندير عروق في الجبال باللون أبيض وبنفسجي باش نأكد الجبال في الخلفية ديال هذا المنظر الطبيعي الرائع اللي كتشوفوا فيه. وكيف ما كتشوفوا راه السحاب خدم لنا وقت باش ننجزوا لأن هذه العملية صعيبة. الآن غنديروا اللون الأسود والأزرق والبنفسجي مرة أخرى ونلون الجبل ديالي. لاحظوا بفرشاة الأنجولو غادي ندير الطلاء ديال الجبل ديالي. ولاحظوا بمجرد ما درت طلاء بانوا الجبال. لاحظوا كيفاش بانوا الجبال في الخلفية وكيفاش غيبان السحاب، لأن كيف ما سبق لي وقلت في حلقات أخرى الألوان تجر الألوان. هذا اللون قوي في لون ظل قوي، بالتالي غادي تبان لنا الخلفية ديال السحب وديال السماء. ثم غادي نخفف بإضافة الأبيض، نفس الطبقة غنضيف عليها الأبيض كتعطيها التدرج. لاحظوا تدرج خفيف جميل غيبين لي الإضاءة على الجهة اليمنى. غندير لتحت كذلك نفس الطبقة غنضيف عليها الأزرق. على الجهة اليمنى ضفت اللون الأحمر والبنفسجي على نفس الطبقة. ولاحظوا كيفاش تغير. غنديرها لون عمق في الجبال اللي غتكون تحت مباشرة. نوزع عليها اللون كيف ما كتشوفوا لون مغاير على اللون الأول ديال الجبل الأول. ندير ليه التدرج ديالو لتحت كذلك نخففه بالأبيض باش يعطيني تدرج ونهود به حتى لتحت، لأن لتحت كلها غتكون مروج وأشجار. نبدأ في التفاصيل ديال الجبل الأول. غندير نفس اللون ديال الجبل لتحت. التفاصيل ديال الجبل الفوق غادي نخفف نفس الطبقة ديال اللون، يعني نعتبروه بني، لون بني، لون شوكولاتي كما يقال.
نحاول نخففه بالابيض، وراه فيه مجموعه من الالوان، فيه البنفسجي وفيه الاسود وفيه الاحمر، وضفت ليه حتى اللون الابيض خفيف عطى هذا اللون. ولاحظوا التوزيع ديالو. الان غنضيف اللون نفس اللون، غنضيفو على الازرق والابيض باش ما يبانش الازرق خفيف، لذلك غتكون الالوان تجر من بعضها البعض ضروري. ونبدا نوزعو حتى هو بحال الثلوج، ضرب فيها الظل ديال الجبال بفرشاة الانجولو الرقيقة. نبدا نوزع في خربشات وخطوط باش نعطي مساحات للثلوج في الجبال. لاحظوا الطريقة اللي كنوزع بها هذا اللون، راه كأن الفرشاة يعني كتلعب فقط، ونعطي الموتيف ديال الثلوج. لاحظوا هذه المساحة غتكون كلها ثلوج ولكن مضللة. من بعد غادي نوزع ثلوج بلون ابيض. لاحظوا الخطوط، المساحات اللي كنوزع فيها الخطوط. الان غادي نبدا نلعب بفرشاة الانجولو، وشوفوا فرشاة الانجولو الحجم ديالها والشكل ديالها. واعتذر احيانا ما كنبينش لكم الفرش عن قرب، ان شاء الله المره القادمه نحاول نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا الفرش اللي كنخدم بها والطريقه ديال توزيع الموتيف. لاحظوا كيفاش كنوزع الموتيف، ندير خربشات باش نصنع مثل هاد الخطوط والعروق اللي كتكون في الجبال ديال الثلوج وديال التحديدات. وشوفوا اللون، حتى اللون شوفوه لانه خليط من الازرق والابيض وهذاك البني اللي شفتو اللي بلون الشوكولاط كيف ما قلت. ثم نضيف عليه اللون البني مرة اخرى ونديرو لتحت في السفح ونغير اللون. نهود تاني على اقصى اليسار بالنسبة لهذا الجبل، وندير خطوط ونداخل ما بين الخطوط. نخفف احيانا الصباغة بالابيض، ثم نعاود نضيف لها اللون البني على نفس الطبقة. المهم راني كنخدم في العروق وفي التحديدات بطريقة خفيفة ورائعة متداخلة. الألوان تتداخل، الخطوط تتداخل، تحديدات متداخلة بشكل معقد، تركيبة معقدة ديال التفاصيل. الآن غنحاول نوزع اللون على الجهة اليسرى بواحد المساحة فقط، ثم نخفف اللون الآن ونمشي للجبل. خفف اللون بإضافة الأبيض والأحمر. لاحظوا كيفاش تغير اللون. نمشي لنفس الاتجاه اللي درت فيه اللون، نمشي للجهة اليمنى باش نعطيها حقها من اللون البني. كذلك نبدأ في التفاصيل ديال الجبل لتحت، لأنني غنرجع من بعد للجبل الآخر باش ندير فيه التفاصيل الأخيرة ديال اللون الأبيض اللي غادا تشعل ليا كما يقال وتبين ليا التفاصيل ديال الجبل. لاحظوا هذا البني كيفاش داير، نوزع فيه تا هو إضاءة في الجبال بنفس الفرشاة. نحاول نغير الطبقة ديال اللون بإضافة أحيانا الأصفر والأحمر خفيف وأحيانا الأبيض. راه نفس الطبقة ديال الجبل اللي كتشوفوا كنضيف عليها الأبيض فقط، وأحيانا الأصفر كيف ما كتشوفوا الآن. وشوفوا المساحة اللي كنوزع فيها اللون والطريقة باش كنوزع وفين بالضبط كنوزع. لاحظوا دائما غنمشي على نفس الوتيرة، كندير لون ونسالي منه ندير لون آخر. نمشي لرأس الجبال باش نوزع نفس الطبقة، غنضيف الأبيض على نفس الطبقة ونوزع اللون فوق اللون باش نعطي إضاءة في الجبال. لاحظوا هذه الجبال ترابية لتحت، الجبال فوق كلسية مغايرة في الشكل واللون كيف ما شفتوا. ندخل بالتفاصيل أكثر بإضافة اللون الأبيض على نفس الطبقة، ونحدد الإضاءة على الجهة اليمنى باش نداخل طبقات ونحاول نخفف ونتقل على حساب اللون والإضاءة. الآن اللون الأبيض دائما نفس الفرشاة غنبدا نوزع في لسعات من الإضاءة غتبين لي ثلوج في الجبال ديالي. لون أبيض رائع في هاد الضربات الأخيرة كيفيني ليا ويحدد ليا الشكل ديال الجبال بشكل رهيب كيف ما كتشوفوا.
نحاول نحدد اللون ديال الثلوج الابيض في مساحات، ولاحظوا المساحات اللي غنوزع فيها اللون والطريقه ديال توزيع اللون، الخطوط والعروق المترابطه فوق اللون الاول. دائما نحاول نداخل الالوان ونعزل لها زوايا اللي غيبين ليا الثلج بلاصتو الذوبان ديالو، ونجتهد في هذه المساله، لان احيانا كنشوف على الصوره ولكن اجتهد في مثل هذه الضربات باش نعطي اضافات ما كاينينش في الصوره تماما، وبالتالي كنحظى بواحد الامتياز انني كنضيف بعض الاضاءات وبعض الرتوشات في الصور كتعطيني مناظر بشكل جميل ورائع. الان غنمشي للجهه اليمنى، اللون ازرق وابيض وبني، ثم الجهه اليسرى كذلك نفس الطبقه، باش نغاير حتى الالوان داخل ما بين الالوان ويبان كل لون عنده نصيب في المساحه ديالو. لاحظوا نوزع ونحاول نوزع ونعاود نوزع بطريقه رائعه. الان اللون لون السماء اللي شفتو في الاول فيه القرمزي وفيه الابيض وفيه الاصفر، غنديرو باش حتى هو ياخذ نصيبه في الثلوج، لان هذه المساحه على الجهه اليمنى ضربه فيها الاضاءه ديال السحب. نحاول ندير لون ازرق وبنفسجي على الجهه اليمنى بالنسبه للجبال اللي في الخلفيه ولا الجبال اللي في مقدمه الصوره. لاحظوا باش تعطيني انعكاس، كذلك الوان مستمده من المنظر ونوزعها لتحت في السفح ديال الجبال. لاحظوا الضربات اللي غنضرب بها لون ابيض. الان غادي نوزعو على الجهه اليمنى بالنسبه للجبل باش تبان بعض التحديدات في الجبل متنوعه في الالوان. ولاحظوا هذا اللون الابيض كيفاش شد الالوان الاخرى وتماسكوا لي الالوان. غنبدا ندير الوان عمق داخل الالوان ديال الاضاءه، لون اسود وازرق وبنفسجي داخلهم باش يبانوا بحال الانعكاسات، ثم ندير لون عمق فيه اللون اسود وبنفسجي واحمر داخل اللون. لاحظوا داخل اللون الجبال ترابيه، شوفوا طبقه اللون وشوفوا كيفاش غير ليا حتى المنظر ديال الجبل، ودرتو في زوايا. غنخلي الاضاءه باش تبقى ونمشي الاضاءه ديال الثلوج باش ناكدها نعطيها الوان اخرى، ثم نعطي اضاءه للجبال هنا بلون ابيض فوق اللون البنفسجي الاول، تقريبا راه بالالوان السماء. لا لاحظتوا حتى هي تاخذ نصيبها من الانعكاس ديال الوان السماء. الوان السماء كيف ما قلنا فيها القرمزي والاصفر والابيض. لاحظوا التوزيع ديال اللون. ندير بعض الرتوشات اللي بقات الاخير باش نمشي لتفاصيل اخرى وننتهي من الجبال نكمل المنظر ديالي. لاحظوا ضربات باضاءه خفيفه هنا وهناك حتى نكمل ما تبقى. الان غادي ندير لون بنفسجي وابيض وازرق، وغنقوي اللون الابيض باش ندير ضباب لتحت، غيكون على مستوى سفح الجبال باش نحدد النهايه ديال الجبال اللي كاينين في المنظر. نبدا لتحت في التلال ديالي وفي المروج. لاحظوا كيفاش كنغير اللون، نضيف الابيض الان على نفس الطبقه باش نداخل ويبانوا تفاصيل ديال الضباب اللي كاين لتحت. ضروري نعطي اضاءه باللون الابيض. لاحظوا باش نضيف الابيض، وهي في الحقيقه خصني نضيف اللون الابيض اكثر ولكن اكتفي فقط. الان غنضيف اللون اصفر على نفس الطبقه، يعني البنفسجي وازرق وابيض نضيف عليهم الاصفر وندير ضربات اخرى ونسالي. الان لتحت غادي المساحه لتحت كلها تلال ومروج غتكون فيها حشائش واشجار لون اسود واصفر مع البنفسجي، وغنقوي اللون اسود باش تبان الطبقه ديالو لتحت غامقه. بالتالي نهيئ الوان الاضاءه بشكل سهل ورائع. شوفوا هذا البعد اللي درت باش ندير واحد الواد دايز وسط هذا المروج اللي غندير. لاحظوا بدون تخطيط، مجرد لعب بالفرشاة باش نحدد هاد
الواد اللي غندير، لاحظوا كما قلت الاسود والاصفر والبنفسجي، وغنقوي في الطبقه اللي دمجت اللون الاسود باش نعطي عمق للمروج اللي غتكون لتحت. هذه كلها مروج مغطاة بهذا اللون باش نستقبل اللون ديال الاضاءه. لاحظوا كيفاش غنغير لتحت طبقه اللون باضافه الاسود باش يبان عمق ويبان اللون قوي لتحت. لاحظوا كيفاش غنفرش اللون بفرشاة الانجولو، ونقدر نستعمل اي فرشاة في هذا التلوين وفي هذا الطلاء. الان غندير اللون ازرق، لاحظوا اللون ازرق تيركواز، دمجت معاه اللون الاخضر خفيف وضفت عليه اللون الابيض. غنديرو فراش نملأ هذاك الفراغ اللي كاين بالابيض، نديرو انا بالازرق وغنرجع ليه من بعد. لاحظوا العمليه. الان نبدا برسم الحشائش. لاحظوا اللون لون زيتي، دمجت فيه نفس الطبقه اللي درت لتحت، هذه اللي كتشوفوا فيها سوداء راه خليط من اللون الاسود والاصفر. في البنفسجي غنحيد البنفسجي وغنضيف الابيض، غندير يعني الاصفر والابيض والاسود، وغنقوي اللون الاصفر والابيض باش يعطيني هذه الطبقه. لاحظوا ونبدا نرسم في مروج بفرشاة الانجولو. لاحظوا توزيع اللون وطريقه التوزيع ديال الحشائش والمروج في هذا المنظر بطريقه جميله واحترافيه. نحاول نبدا دائما من البدايه ديال الخط اللي صنعت باش نعطي اضاءه وتبان الاضاءه وتملا هذا اللون المظلم بالاضاءه. لاحظوا هذه الطبقه ديال اللون شحال رائعه، لون اصفر واسود وابيض، كيفاش عطاني لون زيتي رائع. غادي يبين لي المروج وحقيقه المروج بدون استعمال اللون الاخضر كيف ما كتشوفوا. وممكن ندير اللون الاخضر ولكن ما غاديش يناسب لي الالوان اللي كاينه في السماء وفي الجبال، بالتالي هذا اللون مناسب تماما لالوان الجبال والوان السحب. لتحت كذلك لاحظوا كيفاش كنفرق ما بين المروج وكنخلي فراغات بيناتها، لانها هناك انعراجات في هذا المنظر. غادا تبين لي جمال المنظر بدوك الانعراجات ودوك الحفر اللي كاينين وسط هذا المروج المخضره الجميله. ضفت هنا اللون الاصفر باش نقوي اللون. لاحظوا كيفاش غنغير الابعاد ديال هذا المروج، لاحظوا غنغير الاتجاه ديال الابعاد باش نبينها متداخله وفيها انعراجات وتبان حتى ديك المناطق اللي باقا مظلمه حتى هي عندها دور في هذا التوزيع. لاحظوا طريقه التوزيع ولون التوزيع والفرشاة كيفاش كتوزع. غادي نحاول الان نعطي بعض التضليلات للواد باضافه اللون التيركواز، نوزعو كانه بعض الظلال داخل الواد، ثم نضيف اللون بنفسجي واسود ندير به صخور على الجوانب، صخور واحجار خفيفه بفرشاة الانجولو باش نغني هذه المساحه ديال الواد من الجوانب. الان غندير لون رمادي وبنفسجي على الجهه اليسرى من الواد باش تعطيني انعكاس ديال الظل للمروج في الواد، ونوزع بعض التضليلات وبعض الانعكاسات الضوئيه على الصخور وكذلك وسط المروج بلون بنفسجي وبني بفرشاة الانجولو. الان غنمشي البدايه منين بديت باش نعطي اضاءه اللون الثاني باضافه الابيض والاصفر على نفس الطبقه اللي درت في اللون الزيتي. ولاحظوا كيفاش كتغير طبقه باضافه الالوان. ضفت اللون الابيض والاصفر على اللون الزيتي الاول، وغادي نوزع اضاءات خفيفه، وممكن نبقى ندير في الطبقات حتى تبان اضاءه خفيفه اكثر، ولكن اكتفي بهاد جوج ضربات سهله. حتى مني غتبداو تخدموا غتجيكم العمليه سهله ديال التوزيع. وبفرشاة المروحه نوزع اللون الابيض، ندير فيه شلالات ديال الماء داخل الواد
بفرشاة المروحة مرة أخرى ندير أشجار الصنوبر باللون أسود وأصفر مرة أخرى، ولكن غنقوي اللون أسود هنا باش نبين ظل الأشجار غتمشي في خط أفقي وسط المنظر. ولاحظوا الأشجار بضربات خفيفة كنعطي الشكل ديال الأشجار والوضعية ديالها والأبعاد ديالها في المنظر بكل احترافية. لتحت غادي ندير اللون البني ودمجت فيه اللون أسود وأحمر وقرمزي، لون أحمر وأسود وقرمزي، يعني خليط من البنفسجي والأحمر. نعطي إضاءة للأشجار من الجوانب من الجهة اليسرى باللون الزيتي، نفس اللون ديال المروج اللي تحت، ولكن حاولت نعطيه ظل يعني ما نخففوش. ثم ندير جذوع رقيقة ونعطي إضاءة للون البني لتحت باللون القرمزي الفوق. لاحظوا الطبقة الأولى ديال اللون القرمزي بفرشاة الأنجولو، كذلك الحشائش لتحت كذلك، وما تبقى من الحشائش الأخرى بنفس اللون. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة وخديتوا أسرار جديدة وتقنيات، ويكون الشرح مبسط سهل واصل إليكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس، وأحبابي الذين لم يشتركوا بعد يشتركوا لتشجيع القناة. وكنشكر كل أحبابي اللي كيتواصلوا معايا ويشجعوني دائما وأدعو لهم في ظهر الغيب. استودعكم الله أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.